شمس FM، شمس FM، وين انتي وين احنا. شوفوا النهضة محلنا. عنا برشا طلبات وصبرنا على برشا حاجات. مثلا نحكي لك انا على ال clandestin، بصفتي انا رئيس غرفة جهويه نتاع اريانا تاكسيفات. نتقابلوا مع المسؤولين يقول لك عندنا مشكلة امنية على الحدود، نقبلوا احنا باش يكون فما clandestin، نقولوا مصلحة تونس قبل مصلحتنا. نسكتوا على غلاء الاسعار، نسكتوا على غلاء المحروقات، لكن في الوضع هذا كله يقوم سي رئيس الحكومة سي حمادي جبالي، ومش في اي بلاصة، في المجلس التاسيسي، معناها اللي البلاصة اللي يتقال فيها الكلام القوي، يبقى ما تقالش فيها كلام قد تطلعات الثورة ومبادئ الثورة. يقول لك احنا باش نجيبوا 20,000 كعبه توك توك. يبقى رانا تونس، رانا حاجة عظيمة، نحن رانا احفاد حنا بعل، راهو يوغرت، راهو شيء كبير. يبقى يقول لك 20,000 كعبه توك توك، يعني تحب نفهم شنو هذا انا، شنو معناها احنا 60,000 موطن شغل، ورانا ميكانسيانات والكتريسيانات واصحاب محطات البنزين، شنو نعملوا؟ نمشيو نروحوا، نمشيو نعيشوا في بلاد اخرى، يعطيونا بلاد اخرى نعيشوا فيها، يشوفوا لنا مقاطعه في الهند، نمشيو نخدموا توك توك في الهند، مش في تونس. راه الانسان اللي يحب يطور شعبه مش بالتوك توك. فما رؤساء دول وحكومات يجيو يقدموا الشعوب نتاعهم، يعطيو des PC portables للصغار باش تتثقف، باش نصنعوا جيل راقي. يبقى احنا رغم الغلاء فما تاكسيات اليوم ماهيش مخلصة les assurances، غلاء المحروقات، وقاعدين قايمين بواجبنا، نخدموا ليل ونهار، ونقولوا راهو عندنا اخطاء، ما ننكروش اللي احنا عندنا اخطاء وراهو عندنا عديد السلبيات، لكن في الوضع الراهن هذا رانا نخدموا. مش مع مطالب. تو المشكلة وين؟ مطالبنا خويا بالاساس الوقفة اللي قايم عليها تو الدنيا هي التوك توك. قلنا ميسالش، ما حبوش يحكيوا معنا على assurance ويماطلوا فينا في المفاوضات، قلنا ميسالش. غلاء المحروقات قلنا ميسالش. يبقى يجي في مجلس تاسيسي ويحكي على توك توك، يبقى راهو ماهيش حاجة عادية بالمرة، راهي حاجة يعني براو موتوا، يعني براو موتوا يا مواطنين. احنا عندنا بلاغ بيان، احنا قلنا راهو عندنا معلوم موظف على السيارات المستعملة للغاز، وعندنا التوك توك هذا، عندنا التأمين، عندنا اسعار السيارات، نوع السيارات، عندنا زيادة التعريف. يبقى في هذا كل يجي يقول لنا توك توك. راهو احنا اليوم نحب نبلغ، احنا رانا وقفنا في باب سعدون وكانوا معانا ما يقارب 500 سيارة أجرة، وقلنا للناس براو اخدموا. حتى كي جينا للمطار وعملنا دورة بالكرا بالفوق ودورة اللوطة، رانا كنا محترمين. لكن راهو كي يوصل الضرب إلى مورد الرزق نتاعنا ما فماش بالنسبة لنا احنا مجال للتفاوض. كل مرة احنا رانا ناس وطنيين، احنا ولاد تونس. يمكن فما ناس ما تعرفش شنو معناها التاكسي، فما ناس المدة اللي فاتت قالوا 30,000 تاكسي تجمعي، راهم غالطين، مجعولين الخدمة. احنا رانا تاكسيات، احنا عامة الشعب، احنا في كل عائلة تونسية تلقى شكون في فاميلته فما تاكسي، في كل نهج تونسي راهو فما تاكسي. لو كان السيد حمادي جبالي وحكومته نحترموهم راهم شرعية، احنا ما نحكيوش في السياسة، راه احنا مطالبنا شرعية. التوك توك هذايا راه ما نقعدوش على طاولة المفاوضات، ما فماش نقعد معاك على طاولة المفاوضات على توك توك. شنو الحكاية؟ معناها انا نقعد نحكي مع غاندي ومع شكون ومع شكون؟ شنو الهند هذايا في تونس؟ راهو اسمنا تونس، راهو عندنا جته، راهو عندنا 206، راهو عندنا سيكات. شوف صور الكراب خويا، راهو اجا نقول لك مع قليل عندنا 205، عندنا اخطاء لكن عندنا برشا حسنات على البلاد هذه، راه ماهوش معقول. احنا خويا بلاغنا واضح، التوك توك راه ما نقعدوش عليه في طاولة المفاوضات، واللي خمم باش يجيب التوك توك هاو باش نقولوها المرة هذه علنا. الفكرة نتاع ناس متكتكه وتحب تتكتك، الفكرة نتاع ناس متكتكه وتحب تتكتك بينا احنا، هذا تكتيك يلعبوه في الكورة، في الواقع والعمل ما فماش توك توك، فما واقع عمل. احنا يحاسبونا صحافة. ومعارضه وسياسة الكل، كي نقصروا في حق المواطن في العمل نقولوا عنا تقصير، اما يجي يعدمنا بالطريقة هذه لا. راهو اللي يرزق هو ربي، ما فماش حكومة ترزق، ربي هو اللي باش يرزقنا. واحنا اليوم راهو باش ندافعوا بكل طريقه على حقنا. احنا راهو شوف ما نخمموش كما قالوا برشا ناس الاضرابات جوع، راهو يجي نقول لك من المستحسن الدولة تقعد تخدم على روحها، والحكومة تخدم، والمعارضة تخدم، والمطار يخدم. وكلامي واضح كي نقول المطار يخدم وال port يخدم و zone industrielle، راهو اجي نقول لك ما نحبوش نعملوا شلل للدولة التونسية. فما فرق، راهو شلل للدولة ولا شلل للمواطن. احنا راهو المواطن ما عنده حتى ذنب فينا، ذنبنا احنا في رقبة الناس اللي قاعدة في الكراسي اليوم تخمم في توك توك. يا اخي اجي اعطيني iPad، اجي اعطيني iPhone، اعطيني PC، نقري ولدي، نقص عليا كمبيله، احكي معايا على التامين، احكي معايا كيف نقوي التعليم، شنو تجيب لي تحكي لي على توك توك هذا؟ حب على التوك توك يمشي يعملوا حتى الاحترام ما عندناش في تونس، احترام التاكسي في اوروبا يحترموها ويقدروها وما يخلوا ما يعملوا معها. واحنا هنا في تونس اللي يجي راكب على التاكسي، ال client راكب، البوليس راكب، الحرس راكب، الموتور، المترجم، كل حد خويا راكب علينا. نحن التاكسي احترمونا يا خويا شوية، احنا خويا الوقت احترمونا، رانا مرضنا بالسكر، مرضنا بالدم، ومرضنا بمجرى البولة. الواحد ما يهبطش ينقص الناس عليه هكا، عليه مشروع، عليه احترمونا، اعطونا قدر شوية. نعم ما تعرفش شنو معانا مرت الراجل وبنت الراجل وام الراجل ونحترموها. المكتب التنفيذي نجم ياخذوا اي قرار راوح قانوني ويخدم مصلحتنا. راهو مشكلة المواطن ماهوش عندنا احنا. نحب نقول كلمة، راهو في تونس لحظة بالله، راهو في تونس في العادة راجل مرته تجي باش تمشي تاخذ تاكسي، يقول لها خذ تاكسي. تعرف كلمة خذ بمعنى شنو؟ كأنه راجل خذا امراة من كثر الثقة. يبان اليوم تجيب لي توك توك، باش يقول لها خذ توك توك. واعي يا معلم اخويا العزيز، البركة جات في المشتى وكرامنا مسكره في بيتير سنترال، سيدي اعمل لي توك توك. سيدي اسمعني خويا، ماناش بتاع. شمس FM، شمس FM، وين انتي وين احنا؟